الزمخشري كان إماما في البيان، وكان أعرج لأن إحدى رجليه قطعت بسبب الثلوج في رحلته للجوار ببيت الله الحرام، فأشهد من كان معه من علماء عصره أنها ما قطعت في ريبة أو في حد من حدود الله. فقال: قامت لتمنعني المسيرة ماضر، أنى لها وغرار عزمي باتر، شامت عقيقة عزمتي فحنينها رعد وعيناها السحاب الماطر، سيري تماضر حيث شئت وحدثي أني إلى بطحاء مكة سائر، متعوذ بالركن يدعو ربه يشكو جرائر بعدهن جرائر، يشكو جرائر لا يكاثرها الحصى لكنها مثل الجبال كبائر، فعسى المليك بفضله وبطوله يكسو لباس البر من هو فاجر، يا من يسافر في البلاد ملبيا إني إلى البلد الحرام مسافر، إن هاجر الإنسان عن أوطانه فالله أولى من إليه يهاجر، خربت هذا العمر غير بقية فلعلني لك يا بقية عامر، وعهدتني في كل شر أولا فلعلني في بعض خير آخر، ألقي العصا بين الحطيم وزمزم لا يطبيني إخوة وعشائر، ضيفا لمولى لا يخل بضيفه ويريه أقصى ما تمنى الزائر.